نعم سيدي، قال معانا. قال معانا مفروض سيدي. المفروض ممتاز سيدي. الليل وما وسق والقمر إذا قرئ عليهم القرآن. السلام عليكم. السلام ورحمة الله سيدي. شلونكم؟ الله كريم. الله كريم سيدي. يعال عليكم. الصحة والعافية. الله يسلمك. خير سيدي. كثير هذا. سيدي هاي السرية كانت مقرها بعرب شلوم. الشارع التوسعة، الشارع القديم بدا اجت عليه توسعه. هذا المقر كان عندنا فقط مقر جوال هنا، هذا يعني مقر متروك، عندنا فقط مقر جوال. نقلنا السرية هنا، ما صار لنا تقريبا شهر وبلشنا بها. هذا البنايات عندنا. نعم سيدي. قبل من كان؟ قبل كانوا 22 سيدي، وقبل 22 ل 24. لو 22 لو 24. هو هنا عندنا غير مستقره سيدي. الرجال يشتغل على المولده، يعني الوطنية تختلف وضعيتها. المتعاونين بس المولدات هنا شوية وضعيتها تعبانة. ايوه خط تحويل. اي نعم سيدي خط. محاضرة الغلق وهذا تصير من قاطع المسؤولية بالتعاون مع قطاعات مفارز شرطة السياحة والأمن الوطني، استخبارات داخلية. ها؟ 469 القديم سيدي 30 واحد. شنو صار جديد 30 واحد؟ تنقلات سيدي، تنقلات سيدي. واي؟ يعني سيدي ما يكون نظام بديل مثلا يروح من الجندي بعدين جاي بديله. يعني مأثر على موجودكم؟ نعم سيدي، احنا وجودنا ضعيف، يعني بالنسبة لبقية الافواج اللي موجودة ضمن هذا موجود فوجنا ضعيف. شو موقف العجلات؟ موقف العجلات؟ موقف العجلات جيد سيدي، عندنا الفوردات، احنا عندنا 14 فورد. هذين تقريبا يعني هسه هاي الكلاب يشتغلون عليهن يطلعوهن بعد ما نصرف عليهن، ما نشتغل عليهن. الهمرات عندنا 20 همر، الجدة عندنا 6 والباقيات 14.